لما رجعت لباب الدار وقعدت بباب الدار ايش قالت؟ قالت بويا يا دار أهن يا دار أهن أريد أناشدك يا دار أهن بويا هيل ظن نيس بعدني قطعي الظن تقول ابويا الكاتلتني بس وحده يا ابويا الكاتلتني تقول ابويا ما ودعتني انا يا بيوم رحت ما ودعتني تقول ابويا وحمل ضاع